صبرا. أما السفينة مسكها بقى. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر. السفينة كانت لمساكين، لا من الملكية هنا، يعني السفينة مملوكة لمين؟ لمساكين. الآية دي حسمت الخلاف بين العلماء لأنهم اختلفوا الفقير والمسكين إيه هم، وقعدوا يختلفوا، ده اللي ما عندوش خالص، وده اللي عنده ما لا يكفيه. قام راحت الآية حسمت المسكين اللي عنده ما لا يكفيه، لأن دول لهم سفينة مساكين وسماهم ربنا يقول لهم إيه؟ يبقى ملكين، يبقى بس ملكين شيء ما بيأديش ويبقى الفقير من لا يملك شيئا، ويبقى المسكين من لا يملك ما لا إيه؟ ما لا يكفيه، من يملك ما لا إيه؟ ما لا يكفيه. أما السفينة فكانت أهلمه، أما السفينة فكانت لمساكين ويعملون في البحر، يعني مجال عملهم البحر، مش أهل بر، أهل إيه؟ أهل بحر، السواحلية كلهم يعملون في البحر. قلنا إيه يعملوا؟ إيه؟ يعملوا سفينة الركاب للمتاع، يعني لا للبضائع، لصيد السمك، لصيد الإيه؟ لصيد اللؤلؤ، أي حاجة من دي. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت، ما هو الخضر اللي بيتكلم، فأردت أن أعيبها، مع أنه هيقول في الآخر وما فعلته عن أمري، إنما ما يقولش فأراد الله أن يعيبها. فنسب المسألة عنده هو، فأردت أن إيه؟ أن أعيبها. إنما ديك فأراد ربك أن يبلغ أشدهما، الشيء اللي يعني كده فأراد. حتى الكلام السطحي ما حبش ينسبه لله. نعم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. كلمة كل ساعة ما تسمعها، السور ده اسمه السور الكلي، ما يسيبش ولا فرد، يأخذ كل سفينة، يبقى سواء كانت مخروقة ولا مش مخروقة، ما قالش مخروقة ولا مش مخروقة. أم قال لك طب هو هياخد المخروقة يعمل بها إيه؟ ده هو عايز السفينة الصالحة عشان يستعملها. يبقى إذن في هنا صفة، يأخذ كل سفينة إيه؟ صالحة غصبا، غصب من صاحبها، مش تشتريه إيه؟ لا، مصادرة يعني يأخذها كده. يأخذ كل سفينة إيه؟ غصبا. وما دام هياخد كل سفينة صالحة، يبقى احنا عايزين بقى نعملها غير صالحة، نخلع منها لوح، نخرقها، يبقى هيسيبها. ده كلام على الأول. هنا بقى أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وراهم، طب هم ماشيين هيمشوا كده في البحر، يبقى اللي عايز ياخد سفينة يجي وراه ولا يكون مترصد له قدام؟ كل سفينة تفوت كويسة يروح أنسها، كل سفينة تفوت كويسة يروح أنسها. يبقى وراء دي معناها إيه هنا؟ يبقى أمامه، لأنه هو ماشي، السفينة ماشية، يبقى وراء هنا بمعنى إيه؟ أمامه. ولذلك لما ربنا يتكلم على الكبار يقول من ورائه جهنم، هي وراءه ولا قدامه؟ زي ما يقول له وراك وراك، كويس كده. يبقى إذن وراء تستعمل بمعنى إيه؟ بمعنى أمام، وتستعمل بمعنى بعد. مثلا وامرأته قائمة فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق إيه؟ من وراء إسحاق يعقوب، يعني مثلا من بعده. تبقى كلمة وراء استعملت مرة بأمام ومرة إيه؟ مرة من بعد على الأول. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لا تبيننه للناس ولا تكتمونه. خلاص كده. طب هيبينوا الكتاب للإيه؟ فنبذوه وراء ظهورهم، يبقى خلف. يبقى وراء جت مرة بمعنى إيه؟ أمام، ومرة جت بمعنى إيه؟ بمعنى إيه؟ بمعنى بعد، ومرة تأتي بمعنى غير، مغاير، سواء قبل ولا مغاير وبس. الحق سبحانه وتعالى في سورة الإيه؟ المؤمنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح المؤمنون الذين هم إيه؟ في صلاتهم خاشعون، إلى أن قال لا
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. يبقى غير دول. والمحصنات إيه؟ من النساء، مش كده؟ برضه في المحرمات حرمت عليكم أمهاتكم، وبعدين والمحصنات إيه؟ من النساء، برضه ربنا إيه؟ حرم إلا ما ملكت إيه؟ أيمانكم، كتاب الله إيه؟ عليكم. وأحل لكم ما وراء، يعني ما وراء ما غير دي. يبقى إذن كلمة وراء استعملت في القرآن على 4 معاني. معنى إيه؟ أمام كالآية معنى، ومعنى بعد، ومعنى خلف، ومعنى غير. واللغة العربية تتميز عن اللغات كلها بأن فيها لفظ واحد يطلق على معان متعددة. ليه؟ قال لك لأن الملكة العربية ترجع كل معنى إلى اللفظ اللي في السياق، تعرفوا، ما تجيبش لفظ مطرح إيه. مثلا كلمة العين، العين الباصرة، مش كده؟ والعين اللي جارية مية، والعين تطلق على الذهب والفضة، والعين تطلق على الجاسوس. كل معنى السياق هو اللي ايه يقول لك ايه. ارسل الملك على اعدائه عيونه، تبقى يعني ايه طبعا تبقى هي جواسي. ورآني بعينه، تبقى العين البصر. وفجرنا عيون الارض، يبقى مثلا يبقى السياق هو اللي يحدد الايه، هو اللي يحدد الايه المعنى. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها، يعني أن أوجد فيها عيبا يصرف نظر الملك المغتصب عن أخذها. وكان وراءهم ملك، أي أمامهم مترصد، يأخذ كل سفينة أي صالحة غصبا. غصب قال لك غصب. الغصب برضه أخذ غير حق، بس أخذ غير الحق ده بياخد صور متعددة. التعدد يأتي من طريقة أخذ غير الحق. مثلا السرقة برضو أخذ غير الحق، إنما اسمها سرقة. ليه؟ لأنها أخذت من حرز مثله، كسر الدولاب وخد وخفية. يبقى السرقة أخذ مال الغير خفية من حرز مثله. أدي واحدة. طب والغصب؟ الغصب انك انت ايه تاخد مني عينك وتاخدها كده بايه بقوه وتكون فيه مقاومه. طب والخاطف برضه عينك بس ما فيش فيه مقاومه لانك انت ما تملكوش. خليك قاعد على البنك كده، بنك واسع ما تقدرش ايدك تمتد وعليه حاجات كتير، يوم عيل يجي يروح خاطف له ملبسه، خاطف له مش عارف ايه، ده اسمه ايه خاطف. وبرضه الاختلاس اخذ الحق، بس اخذه مش خفيه ومأمون عليه، على حاجه هو مأمون عليه. يبقى اذا الغصب بتاخد غير حقك بس ايه بطريق المشد، غير الخطف، غير السرقه، غير الايه، غير الاختلاس. ياخذ كل سفينه ايه غصبا. وما دام غصبا بيبقى يعني برضه صاحب الشيء يعني يقاوم شويه، يقول انا غلبان معلش سيب لي دي مش عارف ايه وبتاع، يعني فيه كلام. طب ادي حكايه السفينه. واما الغلام، اذا العله في خلق السفينه، خلق السفينه اعتداء على ملك مقوم، يبقى ده منهي عنه شرعا. لكن اذا كان لننجي السفينه، لان لما يكون المساكين لهم سفينه مخروقه احسن ما يكونش لهم سفينه على الاطلاق، نقول لا احسن بقى. يبقى الامر ذكر الظاهر انه عيب، انما الباطن انه ايه انقاذ. لو علم موسى العله دي كان هو يبادر الى العمل ده ولا ما يبادرش؟